أهلا وسهلا فيكم جميعا، حياكم الله بالنيابة عن والد العريس المرحوم عماد العلو أبو محمد عريسنا الغالي محمد. تحية لعم العريس وصاحب الدعوة الكريمة الأخ الغالي بسام على رأس أبو محمد، حياك الله. على رأسي عمام العريس وجد العريس محمد النايف أبو عماد. يلا حي حزوان وأهل حزوان الطيبين، حي الله كل الضيوف كل الموجودين باسم عمام العريس باسم أهالي حزوان، ترحيب لكل الضيوف. يلا حي الفرهدة، يلا حي الإكراد كل العشاير، يلا حي الهنادي ولاد أختي بيت بجاور عراس فوق العين. الترحيب لكل الضيوف، نكسب الصلاة على سيدنا محمد ونقول يا رب. يا حبيبي اسمع وركز وتعلم، يا الفارقتني ورحت روح اشتهت ملقاك، العريس محمد يا الفارقتني ورحت، مو روح اشتهت ملقاك وين اسأل بيا بلد. وين اسأل بيا بلد وبأي مكان ألقاك من يجرين عجيب الصبر. والد العريس المرحوم عماد العلو أبو محمد ومنين أجيب الصبر. منين أجيب الصبر واصبر على فرقاك ولا غيرك أقدر أحب. يا ابن حزوان ولا غيرك اقدر احب. عم العريس بسام ابو محمد ولا بي حيل انساك، مو بيدي عندي قلب. يقول عبد الرحمن مجاور ابراهيم مجاور، مو بيدي عندي قلب. عايش على ذكراك أدرى ينفارق صعب والغربة ما تراد. يا عبد الرحمن أدرى ينفارق صعب
العريس محمد والغربة ما تراد، بس هذا حكم القدر عنكم نضل بعاد، بس هذا حكم القدر عنكم نضل بعاد. أعزائي الحضور، حضر السادة الأفاضل، أيها الحفل الكريم، أسعد الله مساءكم وأهلا وسهلا بكم جميعا بدعوة غالية من عم العريس الأخ الغالي بسام أبو محمد صاحب الدعوة الكريمة. أتينا ولبينا هذه الدعوة الكريمة لنقدم لكم حفلا غنائيا فنيا ساهرا، ابتهاج ومحبة بزينة العرسان، شمعة الليلة الحلوة. ألف مبروك للعريس محمد ابن المرحوم عماد علو أبو محمد. نقضي أحلى ساعات العمر سماعا وطربا، ترحيب وكل الترحيب بالنجم العربي سلطان الطرب، النجم العربي الأستاذ إبراهيم الشمالي. تشارك الفنان إبراهيم الشمالي أعضاء فرقة مؤسسة البادية الموسيقية، عازف الزرناري الأول في تركيا، فنان الأستاذ علي الجبوري أبو مهدي، الهندسة الصوتية الأخ الغالي عارف أبو حسن، ضباط الإيقاع الأخ الغالي حسين أبو حسن. شكر وكل الشكر قيصر الأورج السد العالي المبدع الفنان الأستاذ أبو بكري حمود البرازي، يعني عز أبو بكار. شاركنا تصويريا وحدة وشركة روعة للإنتاج والإعلان والإخراج التلفزيوني لصاحب الأخ الغالي أحمد أبو الصيف، علم تاج على الرأس، الكادر التصويري الأستاذ رامي، الأستاذ مصطفى. الفرح برعاية مؤسسة وصوت البادية الراعي الأول للفن والفنانين، منشدين ما عنا حجي حسين كله طرب، أصلا المنشدين ما تعرف الله ما لا أخير. 0536255360. أشكر عريف الفرح ابن أختي الغالي عبد الرحمن مجاور وأحلى أبو إبراهيم، تحية لكل الضيوف كل الموجودين، على رأسي عمام العريس كلياتكم، نكسب الصلاة على سيدنا محمد. وسمعونا صفقة من إيديكم الحلوة لعريسنا الغالي، إن شاء الله ألف مبروك لعريسنا الغالي محمد. الفقرة الأولى والنجم العربي الأستاذ إبراهيم الشمالي فلتفضل. مشكور.
راسه ويرعد مع الشرحين لما تحباب وكيف كيف لما تحباب ويا الرايحين بنص دروب وانت على ناسك ضيف ضيف وانت على ناسك ويا الراد ما الشرحين لما تحباب وكيف كيف لما تحباب ولو شفت بارد الشتاء ولسع الظهر والصيف وصبرك وقيت رجلي وصير ذكرى وضيف ولو شفت بارد الشتاء ولسع الظهر والصيف وصبرك وقيت رجلي وصير ذكرى وضيف لا تقول مو بيدي الوقت مو بيدي لا تقول مو بيدي الوقت مو بيدي ورحلة قطار العمر وسفرة مرام أخضر ورحلة قطار العمر وسفرة مرام أخضر شدري سمية يلا نسمع يوسف سادة الحضور سعدتم مساء تحية للموجودين وضيوف الكرام كل العشائر بدون استثناء ألف مبروك للعريس محمد علو ابن المرحوم عماد العلو أبو محمد تحية كل الحاضرين كل الموجودين بدون استثناء كل العشائر باسمي وباسم فرقة الموسيقية وصوت البادية نحيي جميع ضيوفنا الكرام تحية خاصة لأعمام العريس خوال العريس أخوت العريس كل العشائر والأستاذ تحية خاصة إلى عشيرة الفراهدة وتحية خاصة لعشيرة الحزوان وأهالينا الطيبين شكر خاص إلى صوت البادية صاحب الأخ العزيز كنعان أبو حسين شكر خاص إلى فرقة الموسيقية بقيادة الغالي حمود البرازي أهلا وسهلا فيك شكر خاص إلى الزرناي وعلي حاج ناصر وعلي حاج ناصر الجبوري لو سلفيك عند الصوت عيون عارف ضباط إيقاع شكر خاص إلى فيديو مري يعني فيديو لصاحبي الغالي مصطفى ورامي لو سلفيكم كل الموجودين حبايبي أخوكم الفنان إبراهيم الشمالي إن شاء الله نال إعجابكم ورضاكم اللهكم الله ونسمع
نفسي الله يا رب. ولك آه وعلى الأعودش روحي عليمان عليمان من شبه فكري وبالي عليمان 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 من شبه فكري وبالي على اللي يسبب لروحي العريس محمد علي من شبه فكري وبالي وبالي على اللي يسبب الروحي ولك روحي على اللي يسبب الروحي أنا اللي سبب روحي وبالي انا صرت مثل الشجر يابس ولك يا ويل يا ويل على اللي سبب روحي وبالي أنا صرت مثل الشجر يا بيس ولك أنا يا أنا صرت مثل الشجر يا عبيس
وظالي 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 حتى النار ما تنشيد علي عم عيوني عم عيوني عم عيوني عم عيوني عم عيوني دخان قلبي عم عيوني يا ويل بسم عم العريس وصاحب الدعوة الكريمة الأخ الغالي بسام أبو محمد على رأسي حزوان وأهل حزوان يلا حي عشيرة أبو سالم وعز أبو سالم تحية للعم جد العريس محمد النايف أبو عماد على رأسي عمام العريس السبعة الثمانية العشرة اللهم صل على النبي على رأس المختار وعز المختار حياك الله تحية الخوال العريس الخال محمود العبد الله وضيوفه تحية الشباب الفرادة تحية للإكراد تحية للتركمان تحية أبو ماجد وجماعته الشام وعز الشام وأهل الشام على رأسي الله حي العم أكرم أبو حسين الله حي بني عطان جميعا الصالب الأربع جهات يلا حي بيت شيخه الفرادة ومخاطرة الفرادة ونعم بيت مجحان جميعا بيت حج محمد نور تحية إلى كل العشائر أخوي الغالي أحمد أبو الصيف العفادلة بقى العفادلة مصطفى أبو أحمد
كل الضيوف كل الموجودين على راسي حزوان واهل حزوان. يلا حي ولد اختنا الهنادي، يلا حي الهنادي وبيت مجاور. التحيه بتجمع ابراهيم الشمالي يعني وصوت ابراهيم بتجمع ونسمع حياكم الله. هلا نسمع تحيه وسلام يعني باسم بيت مجاور كبير اخوته. تحيه لجدك محمد النايف ابو عماد، على راسي خوالك وعلى راسي كل خوالك. يلا حي حزوان واهل حزوان، على راسي خالك المختار نايف ابو محمد بغيابه وبحضوره، على راسي عدنان ابو محمد، خالد ابو محمد، احمد ابو محمد. تحية لكل حزوان يعني من سوسيان للباب روح رده. على راس العقيد الخال محمود العبد الله، حسان ابو محمد، كل الضيوف بدون اي استثناء. يلا حي بيت شيخه، يلا حي جدودك، عمك احمد ابو الصيف على راسي، عمك ابو محمد حج علي، عمك حج حسين قصنص، وعمك محمد. تحية للصالة من اربع جهات، تحية لضيوفنا اهل الشام على راس الشام واهل الشام حياكم الله. يعني التحية صارت بجمعة 800 يعني الشمالي يعني راية وعلم، سجلها يا روعة عندك. الشمال السلطان ونسمع والبراسي علي حج ناصر الجمهوري عرب ابو حسن نسمع. الله الله حن يا ابن ام حن، يا ويل يا ويل. ولك يا علي الهم رجعين، يا علي يا علي الهم رجعين شتريد، ولك يا علي من وحشتك شيبت انا وبحيل ما ضل حيل. يا لي الهم رجعت، اسمعني يا جد العريس محمد النايف يا ابو عماد. يا لي الهم رجعت شتريد، ولك يا ليل من وحشتك شيبيت انا وبعيل ما ضل حيل. يا يما يا يما أنا وبعيل ما ضل حيل، أنا مثل الرماد اشتعيل أفضح درك لي من أذكر أم الصبح من تقعد تصلي. اشتاقيت لأمي آني، اشتاقيت لأمي آني والقعدة إخواني، كلمة هلا ومرحبا بشفاف جيراني، ملعون غاد الزمن على اسطنبول وداني. انا ملعون انا ما مانا انا على الغرب وداني. يا ويلي واي سوى تحيه وسلام ابن اختي الغالي عبد الرحمن مجاور، تحيه باسم جد العريس عمي ابو عماد الله يطول بعمره.
تحية لخوالك العشرة اللهم صل على النبي، تحية لكل الضيوف كل الموجودين، يعني بجمع الخمسمائة مليون كل شي لفوهنا وبارك ديار العمرة. يلا حي عبد الرحمن ابن اختي ونسمع، يلا نسمع شي وعقب الولي فهمت يما
يا ولي أنا أنوح بلداري والبي من الصوار والبي من الصار بي من الصار ثم يولي ومن بعد فرق الزين يا ويلي أنا ألوح بالدار يا ويل ويلي سمع تحية وسلام عم العريس على راسي حسان أبو محمد التحية والسلام باسم شباب عشيرة ألف وسالم حزوان وأهل حزوان التحية لكل الضيوف كل الموجودين بدون أي استثناء كل شيء لفوا هنا وبارك زينة العرسان العريس محمد الله يرحم تراب أبوك تحية لجدك الله يطول بعمره تحية العم العريس المختار تحية لكل الموجودين عرب كرات تركمان على راسي أنت وعمامك تاج الراس وحزام الظهر العمام وعز العمام والله يديمكم على بعضكم ويديم المحبة تحية لجدك الله يطول بعمره تحية لجدك عمر أبو حسن على راسي خوالك جميعا السحارة وأهل السحارة جميعا تحية لكل الضيوف كل الموجودين بدون أي استثناء حياكم الله الجميع نسوي دبشة دبشة تبشر هو صار يلا نسمع يلا يلا بلوم نسمع الله الله يلا نسمع اللهم صل على النبي ونسمع هلا أبو الرام يلا عاشم هلا شالم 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 خير مالك امانه وبعمرك لا متوافي والخاير مالك امانه وبعمرك لا متوافي هلا يلا عزك وعرفت طباعك كافي تخدعني كافي عرفتك وعرفت طباعك كافي تخدعني كافي يلا خاين مالك أمانة وبعمرك لا متوافي عرفتك وعرفت طباعك كافي تخدعني كافي يهو
شايل فكير يا كنعان يلا عاشور وتقول انك هويني يلا عالطيب تجرح قلبي بتمسح دمعة عيني والعالطيب تجرح قلبي بتمسح دمعة عيني عجبة وعجيبة عجبة وعجيبة قشفة نغزيل ومضارة ديبة عجبة وعجيبة عجبة وعجيبة خشفة الغزيل ومطارة ديبة هيا فوق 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 صفقة يستاهلوا صفقة يستاهلوا هيا يا ابو ابراهيم اللهم صل على النبي شيخ يا ولد شوف سالم يلا وسمي حال وبنان كل من حافظ غنيه
قبل غني شي يا عبد الرحمن شارف ولد ولد يلا يلا من تغني بجي ناس عتاب صافي بإحساسه يلا من تغني بجي ناس عتاب صافي بإحساسه يلا بس انت داخل كونه مو سامح ابد بالياسه يلا بس انت داخل كونه مو سامح ابد بالياس الورد روح عبيدو يلا بعد عيني العريس للورد روح عبيدو السيد حسين كنعان ملوك تجار السيارات ملوك تجار السيارات يلا حيو شيل هاي ابو بره الغار اللهم صل على النبي حسين الجاور ابو ابراهيم شيا شلون حرب وخوف يلا
اروح وين الطلب ما اشوف عيشونا حرب وخوف. يلا يلا وقيل لك اني واني وفكر حال الوسوف. يلا يقيل لك اني واني وفكر حال الوسوف. وتقول انك ويني والعطيب تجرح قلبي ما تمسح دمعة عيني والخاين مالك امانة وبعمرك لا متوافي. عرفتك وعرفت طباعك كافي تخدعني كافي. شكرا احلى احمد وعم العريس يوسف واحلى عثمان احلى خالد ونايف وعدنان ولوالد العريس الله يرحم دربته الغاليه. تحيه لاولاد خالد النايف والخال محمود العبد الله. تحيه البيت شيخ وشباب الفراهده جميعا. تحية لكل الضيوف بدون أي استثناء أمة محمد جميعا حياكم الله. تحية من هين المساكن هنانو حيا الله الجميع على راسي ما تقصرون. تحية وسلام من ابن خال العريس لعيون زينة العرسان محمد ابو عماد. تحية لعمام العريس وجد العريس جد ابو عمر السحارة واهل السحارة على راسي حياكم الله. جدود العريس يعني بجمع الميتين وما صار ثاني ميتين. تحية لكل الضيوف كل الموجودين باسم جد العريس على راس العم ابو عمر واهل السحارة. تحية الحزوان واهل حزوان. تحية للعريس عمام العريس والد العريس الله يرحم دربته الغالية. كل الضيوف كل الموجودين بدون اي استثناء. تحية لفرقة البادية الموسيقية تأصلي هلا يا خال. نسمع تحية وسلام جمع الميتين باسم محمد مجاور ابو خليل. تحية الخوالك الحزوان ونعم الخوال عمام العريس جميعا خوال العريس احلى ابو حمزة الصاخور واهل الصاخور. يلا حي جدودك الفراهدة ونعم على راسي خالد ابو محمد احلى خال بالدنيا مختار حزوان العزوة العزوة تاني ميتين. يلا حي جدودك بيت شيخو بيت بجعان جميعا احمد ابو الصيف ابناء العم مصطفى العبد الله احلى ابو سلمو محمود ابو الصيف احلى ابو حسان. يلا حي ابو علي. يلا حي ابو الريم كنعان ابو حسين الشمال الفرقة الموسيقية ونسمع أبوس النظارة يا أنت كلك على رأسي تمام. بعدها نسوي غنية حلبية لأهل حلب وضيوفنا أهل الشام على رأسي أهل الشام جميعا حياكم الله تكرموا. الله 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 Thank you.
ما جامل بعيد ما جامل بعيد والعند خلي يصيح ما جامل بعيد والعند خلي يصيح هاني مطيح الوكي صدقني ما طيح يا ويلي أنا ما جامل بعيد والعند خلي يصيح هاني مطيح الوكيد ولك صدقني ما أطيح أضرب لك مثال واسمعني كل زين يا ويلي ما جامل بعيد والعند خلي يصيح أني مطيح الوكيد ولك صدقني ما طيح أضرب لك مثال واسمعني كل الزين اي والله ما يحتاج أقول إن غادة تلميح عاني فوق الجبال عاني فوق الجبال دقيت رايات من انت جنت تلعب مراجع يا ويلي يا ويلي ولك يا ويلا الطمع القلب يا يما يا يما سوى تحية سلام تحية من شباب الفردون تحية للعريس وعمامه وجدوده يلا حي ابو علو عز ابو علو زينة العرسان العريس محمد حسان على راس ابو محمد تاني ويش مليون الحبس يلا حي ابو غسل يلا حي ابو رحمون اخوك وسناد ظهرك يعني ابو رحمون الغالي ويستاهل اعلى ابو جليل احمد ابو جليل تحية من شباب الفردون لكل الضيوف كل العشائر يلا حي ابو جاسم الصالة من اربع جهات عم ابو محمد تاج الراس على ابو محمد الفرهودي وكل الفرادة كنعان ابو حسين وعلى راس الفردون من هين الكويرس والمحبة براسي انت العرسان العريس محمد وعلى راس عمام العريس جميعا ارحب حياكم الله تحية وسلام تحية من حسام البني تحية لكل الضيوف كل الموجودين العريس عمام العريس خوال العريس عمام العريس العلو جميعا تحية البيت ابراهيم المجاور على راسي حي الله بيت شيخ وخصنص لعيون اخوي الغالي مروان شيخ ابو عبده يعني تاج الراس واحلى بيت البني كل الضيوف كل الموجودين تحية لاهلنا بفلسطين الحبيبة فلسطين وعز فلسطين حياك الله على الرأس والعين وما تقصر آل جنيد حي الله آل جنيد آل جنيدي على رأسي ونعم منك ومنهم نسمع تحية وسلام يعني الغالي الحاج أحمد الصالح على رأس أبو صالح تحية لعبود أبو آدم تحية لتوفيق أبو إياد تحية طيبة حج محمود العبد الله أبو عبد الله وأولاده سلام خاص ناس لعيون العريس والد العريس الله يرحم تربته الغالية عمامه وخواله يعني حزوان واهل حزوان على رأس المسالم راية وعلم كل الضيوف كل الموجودين حياك الله انت والحجي على رأسي نسمع تحية وسلام بسم الفراهدة وعز الفراهدة يعني اخويا الزود
مروان شيخه على راس ابو عبده باسم شباب الفرادة وباسم جدة المختار الله يرحم تربته الغالية احمد شيخ ابو عبد الرحمن مختار الفرادة. تحية لعيون حسوان واهل حسوان، تحية لعيون ابو سالم اخوي الغالي مروان شيخه واولاده. انت وعمامك وخوالك تاج على راسي، يعني تحيينا الاكراد والعيون الصقر شاهين. شيخ العلاقين وملك الصنبول على راس ابو النور، يلا حي بيت البني والهنادي ابو مروان واهل المانيا، يعني روعه والشمالي وبعدين كنعان، كل الضيوف كل العشائر كل شيء حي الفرادة. باسم مروان شيخه حفيد جدة المختار مختار الصقور ومختار الفرادة، الله يرحم عمي الحاج احمد شيخه على راسي ابو عبده، يعني احمد ابو عبد الرحمن الله يرحم تراب عمي عبد الرحمن وتراب عمي عبد الحميد وتراب عمي عبد الوهاب. وتحية الولاد اختنا الهنادي، كل الضيوف كل الموجودين حياكم الله. نسمع الله الله هاي ابن اميان ولك شبعت شبعت تعالي شوفين الرأس، ولك شبعت يا ابو ابراهيم يا اخوي تعال تعالي شوفين الرأس، ولك شبعت كبرنا كبرنا وصار اسمنا اليوم، ولك تعال شوفين الرأس، ولك شيبات كبرنا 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 ولك تعال تعال تعال، ولك شيبات تعال شوفين الرأس، أنا شوبين الراس، ولك شي بعد كبرنا كبرنا وصار اسمنا اليوم، انا كبرنا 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 وصار اسمنا اليوم، ولك شي بعد اعاين بالمرايا وشفت اعاين بالمرايا وشفت، ولك شي بعد قلت يا الله هذا نذار لي يا ويل. اسمع تحية وسلام، تحية باسم العقيد محمود العبد الله ابو عبد الله على راس العريس وعمام العريسين تل عرسان محمد، يلا حي بيت مجاور الهنادي والجبول وتل سبعين وغادي، الخال احمد ابو صالح توفيق ابو اياد عبود ابو ادم، كل الضيوف كل الموجودين حياك الله على راسي ما تقصر. على طلب عم العريس حسان شباب الشام وحلب يتفضلوا الرأس لهم حياكم الله، تحية وسلام أحلى العريس وخوال العريس خواله وعمامه أحلى أبو بشار جيس وعجيس بشار أبو عبده الخال أبو سلمه على راسي، يعني الخال
أبو سلوم والخال أبو عبدو أبو السوم وعز أبو السوم يلا حي عماد أبو عبدو أبو يم بالغالي أحلى على أبو جود أحلى أبو الروض أحلى أبو حسان أبو عثمان أبو جمال تحية للجميع عم العريس حسان يلا شباب الشام ما بده خجل ها سوي لنا غنية طربية تبشر يلا شباب حلب والشام ضيوفنا تفضلوا على الدبكة دبكي يلا دبكي لأهل الشام وحلب دبكي يلا يعني خسار ضاربين يلا نسمع يلا نسمع يلا يلا حرام انا عشقتك بالخفية بالحرام وليش تعاشق بغيابي بالحرام قريت امك عدمتك بالحرام واصبغ عليك ثيابي Thank you.
وسامحني تبشي الشباب يعجبني يلا اشهدي أربي وسامحني تبشي الشباب يعجبني اسمر سمارك ورغماني خدودك زيبر جل لبناني اسمر سمارك ورغماني خدودك زيبر جل لبناني يا ولد يا ولد العريس ما شاء الله اللهم صل على النبي صبوا له يستاهل فوق يلا حبينا طبع المراجيل من دور ابونا وجدنا يلا حبينا طبع المراجيل من دور ابونا وجدنا يلا لما تصير الشدايد سوامي يا واحدنا شدايد سوامي يا واحدنا ابو برهان شالم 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 Yeah.
الجدار على الراس بيد لون الصدغيه باب الكلية تلبس دارة عراس بيض الصدرية والقلب لها يا دكتورة ضحم حسنج مأسورة شان النبي لنزورة حن بنضى عليا مأسورة مشان النبي لنزورة حن ابن الله عليا ويا ناس شفت بنية على باب الكلية تلبس دار على الراس ابيض لون صدرية شكراً لأهل الشام وضيوفنا من حلب